السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جراني من الزاوية للزاوية لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي، وممكن كمان نستخدمه في السجاد بالنسبة طبعا لاستخدام خيط الكليم أو المكرمية. المربع بتاعنا النهاردة هو ليه اسمه من الزاوية للزاوية؟ لأن احنا لما بنيجي بنشتغله من زاوية إلى زاوية تانية وبنقف لغاية الزاوية دي. هنشوف النهاردة مع بعض هستخدم فيه مجموعة من الألوان، لأني برضك هو ممكن نتلاعب فيه بالألوان وناخد منه أشكال كتير جدا من نفس المربع، وهنشوف طبعا مع بعض هنعمله مع بعض ازاي النهارده. هقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية نبتدي باللون الأصفر، وزي ما قلت لكم بنستخدم مجموعة ألوان، وتدريجة الألوان اللي انت حباها بتعمليها على أساس الفرش بتاعك في البيت، بتشوفي ألوان الفرش ايه وبتعمليها، أو بتشوفي الألوان اللي انت بتحبيها، يعني مجموعة الألوان اللي انت بتحبيها بتجمعيها في مفرش واحد بيكون حلو جدا وجميل. بنعمل في البداية دائرة سحرية على 2 من الأصابع بتاعتي، بسيب مسافة من الخيط وباجي عند الأصابع بلف الخيط بالشكل ده وبلف خلف أصابعي، ارجع تاني للأمام، مش بجيب الخيط بقى جنب بعضه، لا بعمل حرف الإكس، بكون الخيط عكس بعض والف تاني للخلف وارجع الف ايدي هي بقى الناحية التانية. بتكون عندي هنا حلقتين، بدخل تحت الحلقة الأولى وبكون فوق الحلقة التانية، أسحبها من تحت الأولى تاني، هلف ايدي بالراحة، هخرج الخيط من على اصابعي، بس هتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه، الخيط الغير متصل بالشله والخيط المتصل بالشله. بحافظ على الخيط الغير متصل بالشله لان هو هيقفل لي الدائره السحريه في النهايه، وبرفع الخيط المتصل بالشله عشان ابتدي اشتغل. بيتكون عندي هنا حلقه، من الحلقه دي عشان اقفل الدائره السحريه بلف الخيط واخرج منها كده، ارتفعت السلسله دي عملت لي ايه؟ يعني هتقوم بدورين، الدور الاول هي قفلت لي الدائره السحريه، والدور الثاني انا بعتبرها من ارتفاع اول غرزه بشتغلها. يعني احنا هنشتغل النهارده بغرزه العمود بلفه، ارتفاع غرزه العمود بلفه بيكون 3 سلاسل، ارتفعت منهم السلسله دي اللي قفلنا بيها الدائره السحريه، يبقى فاضل لي سلسلتين، كده 1 2. اذا ارتفعنا كده 3 سلاسل، منهم اول واحده قفلنا الدائره السحريه بيها. طيب في داخل الدائرة السحرية بتاعتي دي بشتغل ايه؟ بشتغل 4 مجموعات، كل مجموعة منهم بتكون مكونة من 3 عمود بلفة بعديهم سلسلتين، يعني 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين، وبقفل بغرزة منزلقة. طيب احنا كده اشتغلنا 3 سلاسل وبعتبرهم اول عمود بلفة معايا من المجموعة الاولى، يبقى فاضل لي ايه؟ فاضل لي 2 عمود بلفة كمان. طيب ازاي بنشتغل بقى غرزة العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل الفراغ بتاعي في داخل الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج. عندي هنا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى لي حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. تاني بكرر العمود بلفة بيكون ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى انا كده اشتغلت اول مجموعه اللي هي مكونه من 3 عمود بلفه، 1 2 3، واول عمود منهم كان 3 سلاسل. بعد كل 3 عمود باخد سلسلتين مسافه، 1 2. سنتر او مركز او الدائره بتاعتي دي واسعه شويه، طرف الخيط بشده بضيق المكان ده. هرجع تاني اكون تاني مجموعه مكونه من 3 عمود بلفه، كده 1 2 3. بعد كل 3 عمود بنعمل ايه يا بنات؟ سلسلتين مسافة، 1 2. ارجع المجموعة التالتة 3 عمود، 1 2 3. كده معانا كام مجموعة؟ 1 2 3. بعد 3 عمود سلسلتين، دايما ناخدها قاعدة في دماغنا. كده فاضل لي 3 عمود وبيكون عندي المجموعة الرابعة كمان خلصت، يبقى 1 2 3. كده بكون كونت الاربع مجموعات بتاعتي. طيب احنا قبل طبعا ما اشتغل سلسلتين او نشتغلهم على طول عشان ما ننساش، ودايما نفتكر ان هم بعد كل 3 عمود في 2 سلسله. طيب عايزه اقفل المكان ده، طرف الخيط اهو بشده بقى خالص، بيقفل لي زي ما احنا شايفين المربع بتاعي نهائي. هاجي هنا بقى في الفين يا بنات، انا عندي السلاسل الارتفاع 3 1 2، في ثالث سلسله بدخل وبخلي معايا كمان خيط البدايه ده، والف الخيط واخرج من الحلقات دي ومن الحلقه اللي عليها. كده اتكون عندي اول سطر من مربع الجراني زي ما احنا شايفين.
طيب انا المفروض طبعا انا واقفه هنا فوق العمود الاول، واحنا ما بنشتغلش فوق اعمده. اما اني انا امشي بمنزلقه على العمودين الجايين واوصل لغايه السلسلتين دول وابتدي اشتغل زاويتي هنا، او ان انا ارجع واشتغل في الزاويه دي على طول. طيب هنرتفع 1 2 3 ونلف الخيط ونيجي نرجع لورا بقى كده عشان اشتغل هنا كمان 2 عمود بلف. 1 تاني في نفس الفراغ 2، او اني انا برتفع السلاسل بتاعتي دي وباخد بعدها سلسلة، يعني برتفع 4 سلاسل وممكن اروح اشتغل في الزاوية هنا مباشرة. طيب ازاي ده يا رندا؟ ان انا بسيب العمودين دول وبرتفع بدل 3 برتفع 4 سلاسل وبروح للفراغ ده اشتغل بقى الزاوية بتاعتي. بنكمل. هاخد بقى بعد ال3 عمود دول سلسلة، السلسلة بتكون فوق عندي الاعمدة دي، هروح بقى داخل الزاوية دي لان انا خدت فوق ال3 اعمدة اللي تحت خدت سلسلة مسافة، هروح فوق الزاوية اشتغل زاوية زيها. هنا طبعا انا اشتغلت في زاوية، الزاوية بتاعتي دي لسه ما خلصتش، الزاوية بتاعتي دي المفروض ان هي يكون فيها كمان 3 عمود بلفة في نفس الفراغ وسلسلتين واقفل بمنزلقة في نهاية الشغل. فهكمل الزاوية دي امتى؟ لما اوصل لنهاية الراوند. طيب احنا هنا في الزاوية، كل زاوية دايما بنشتغل فيها ايه يا بنات؟ بنشتغل فيها 3 عمود سلسلتين 3 عمود داخل السلسلتين اللي تحت. يبقى كده 1 2 3 كده وبس، لا لسه سلسلتين 1 2 وتاني في نفس الفراغ هشتغل كمان 3 عمود بلف، وده اللي بيديني التزايد في العدد بتاعي وبتتسع القطعة بتاعتي. 1 2 في نفس الفراغ 3 كده الزاوية بتاعتي دي كاملة. بصوا يا بنات انا عندي هنا زاوية المربع دي كاملة، وزاد عندي فراغ في المنتصف هنا اللي هو فوق الاعمدة ده. طيب الزاوية دي قلنا ان هي لسه مش كاملة وهكملها لما اوصل لنهاية الراوند. طيب بنكمل ازاي؟ باخد سلسلة مسافة وهروح فين؟ ما بشتغلش فوق الاعمدة خالص، ما بشتغلش غير في الفراغات، وانا تحت ما عنديش غير 4 فراغات اللي هم ال4 زوايا، يعني اشتغل فوقيهم زوايا زيهم، وباخد بعد كل زاوية سلسلة. هلاقي الزاوية التانية بسيب ال3 أعمدة بروح للزاوية التانية بشتغل فيها 3 عمود سلسلتين 3 عمود كده 1 2 3 وتاني 1 2 سلسلة تاني في نفس الفراغ هو 1 2 3 عمود 3 دبل كروشيه. يبقى احنا عملنا كده الزاوية رقم 3 والزاوية رقم 1 لسه ما كملتش. بعد كل زاوية باخد سلسلة مسافة واروح للزاوية اللي بعدها 3 عمود بلفة سلسلتين 3 عمود كده 1 2 3 واخد سلسلتين 1 2 تاني في نفس الفراغ 1 2 3 كده خلصت الزاوية بتاعتي رقم 4. طيب الزاوية الأولى يا بنات لسه ما كملتش. طيب باخد بعد الزاوية سلسلة وهروح اشتغل في الزاوية بقى الأولى تاني كمان 3 عمود بلفة وسلسلتين كده 1 2 3. بعد ال3 عمود بتوعنا باخد سلسلتين 1 2 وفي تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 بدخل وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل دوت. هنبتدي بقى نسحب اللون الجديد، اجيب اللون الجديد والفه حلقة على الهوا بالشكل ده، بدخل فيها والف الخيط واخرج منها واقفلها عقدة بداية، بسحب بقى الحلقة الجديدة من الحلقة اللي عندي على الابرة وابتدي ارتفع 1 2 3 سلسلة وتاني هرجع لنفس الفراغ ده واشتغل كمان 2 عمود بلف ده 1 2. طيب بداية من السطر دوت لكام سطر كمان هنشتغل بقى باسلوب من الزاوية للزاوية. هسيب بقى اللون الاصفر وهخفي معايا بس اللون اللي هو التركواز ده او اللبني. احنا من المكان ده طبعا دي عندي هنا بداية الزاوية، بس مش هتكون زاوية كاملة، مش هشتغلها زاوية كاملة، هشتغل فوقيها 3 عمود بلفة بس عشان اروح من مكان لمكان او من فراغ لفراغ. باخد سلسلة مسافة بعد كل 3 عمود بشتغلهم، الف الخيط واروح للفراغ اللي بعده
اشتغل 3 عمود كده. 1. الفراغ ده فراغ عادي يا بنات، الفراغ ده مش فراغ زاوية. دايما في الفراغ العادي هنبص نلاقي ايه، نشتغل 3 عمود بلفة. وقبل طبعا ما اشتغل لازم اوضح لكم. دلوقتي احنا كنا في البداية، في بداية اول سطر عملنا 4 فراغات بس. الفراغات دي عبارة عن زوايا. معنى كده ان لما برتفع في السطر اللي بعده بشتغل في كل فراغ مرتين، يعني بشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود. السطر اللي احنا اشتغلناه طبعا رقم 2 بدأ يديني الاربع زوايا هم ادي 1 2 3 4، بس بالاضافة للاربع زوايا ادانا كمان 4 فراغات عادية مش زوايا. يعني ده فراغ وده فراغ وده فراغ وده فراغ، الفراغات اللي هي ما بين الزوايا. الفراغات العادية يا بنات هشتغل فيها 3 عمود بلفة. فراغ الزاوية بشتغل فيه مرتين، يعني دي عندي زاوية ودي عندي زاوية بشتغل فيها مرتين. لكن انا عندي هنا بقى عشان هي من الزاوية للزاوية، انا الزاوية دي بس هشتغل فيها مرتين، والزاوية دي هشتغل فيها مرة، والزاوية دي هشتغل فيها مرة، لاني مش محتاجة اشتغل فيها اكتر من كده علشان المربع بتاعي من الزاوية للزاوية. بقى هشتغل على الفراغ دوت 3 عمود بس كده. 2 3 سلسلة مسافة. هنا بقى عندي دي زاوية، اللي في المنتصف دي زاوية، يعني بشتغل فيها مرتين 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود. كده 1 2 3 سلسلتين 1 2. تاني في نفس الفراغ 3 عمود، يعني 1 2 3. كده احنا طبعا اشتغلنا المربع بتاعنا يبتدي يكبر، بس هيكبر على ان الجزئية دي بس من هنا لهنا، لكن من هنا لهنا لا، مش هزود عليها حاجة. طيب بعد ما خلصنا الزاوية باخد سلسلة مسافة، هيقابلني فراغ عادي بشتغل فوقيه 3 عمود كده. 1 2 3. بعديه سلسلة هتقابلني زاوية، بس انا عشان بشتغل بطريقة من الزاوية للزاوية هشتغل هنا بردك 3 عمود بس. وهقول لكم ليه، لان احنا هنكمل بقى الزوايا الاتنين دول، هنكملهم بعد كده لما نيجي نرتفع للسطر الاخير خالص. هروح اشتغل هنا كمان 3 عمود. 1 2 3. طيب بنفس الطريقة اللي انا ماشية بيها هبتدي بقى السطر اللي جاي هرتفع من المكان ده، مش هكمل الجزئية دي، هرتفع بنفس اللون بردك اللي معايا، لان احنا بناخد بكل لون سطرين. هرتفع كام سلسلة يا بنات؟ 1 2 3 كده. ده عمود بلفة. رقم 4 هي المسافة ما بين السلسلة، المسافة ما بين اول عمود والمكان اللي هروح اشتغل فيه. هلف شغل الناحية التانية، هروح اشتغل فين؟ هسيب الاعمدة بتاعتي واروح اشتغل في الفراغ 3 عمود بلفة. 1 2 3. يبقى المربع بتاعي زي ما احنا شايفين بيزيد، بس بيزيد من الزاوية دي للزاوية دي فقط لا غير. بقية المربع هو كده كده بيكبر معايا، بس الجزئية دي صغيرة معايا. هاخد سلسلة مسافة، اروح للفراغ اللي بعده اشتغل 3 عمود، هو فراغ عادي. هنا دي بس للزاوية لاني انا شغالة فيها من تحت مرتين كده. 1 2 3 سلسلة، واحنا اتفقنا ان دي زاوية فيها سلسلتين، يعني هشتغل فيها مرتين. اروح اشتغل 1 عمود 2 3. بس 3 لا يا بنات، باخد سلسلتين كمان عشان نعمل زاوية تانية فوق. 1 2 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ هو بشتغل كمان 3 دبل كروشيه 3 عمود بلفة. 1 2 3. يبقى الجزء ده بس هو اللي دايما هيكون عندي فيه زاوية. هاخد سلسلة مسافة وهروح للفراغ اشتغل 3 عمود. 1 2 3 سلسلة، ونروح للفراغ اللي بعده 3 عمود. 1 2 3 سلسلة، وهروح اشتغل اخر عمود عندي على السلسلة رقم 3 في الارتفاع ده، وابتدي اغير اللون بتاعي. هلف الخيط، هدخل في السلسلة بقى اللي هي رقم 3 الاخيرة دي،
الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين باللون ده، وابتدي بقى اغير اللون الجديد. والخيوط طبعا لو مش عايزه تخفيها معاكي بالشكل ده هنا بتطلعيها، وبالخيط والابره التنظيف بنخفيها بقى تحت السلاسل والغرز بتاعتي. اخر حلقتين بتوعي اهم، ابتدي اجيب اللون الجديد علشان اغير اللون في اخر حلقتين من العمود الاخير. عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين اللي عندي على الابرة. كده بكون ختمت العمود الاخير وكمان وصلت الخيط بتاعي الجديد. 1 2 3 4. دايما هنرتفع كام؟ هنرتفع 4 سلاسل. طيب انا عندي هنا ارتفعت 4 سلاسل وهيقابلني على طول هنرتفع 3 سلاسل. انا هنا هرتفع 3 سلاسل بس لان الفراغ اللي هشتغل فيه على طول هنا مباشرة، لكن انا لو المكان اللي هشتغل فيه بعيد عني بشتغل 4 سلاسل. هلف الخيط وهاجي في الفراغ بقى اللي هيقابلني ده على طول هشتغل كمان 2 عمود بلفة، لان ال3 سلاسل دول هم اول عمود بلفة موجود معايا. كده 2 3. كده ده فراغ عادي وخلصناه، ارتفعنا 3 سلاسل واشتغلنا كمان 2 عمود بلفة، كملنا 3 اعمدة زي ما احنا شايفين. بعديهم سلسلة، هدخل في الفراغ ده 3 عمود، 1 2 3 سلسلة، عمود عادي فراغ عادي يبقى 3 عمود، 1 2 3 سلسلة. وهنا ايه يا بنات؟ دي زاوية، يعني 3 عمود سلسلتين، 3 عمود داخل السلسلتين زي ما هما. 1 2 3 1 2 سلسلة، تاني في نفس الفراغ 3 عمود، 1 2 3 سلسلة، هنا 3 عمود، 1 2 3 سلسلة، 1 2 3 سلسلة. وهيقابلني اخر فراغ فوق السلسلة دي بشتغل فوقيه 1 2 3. السطر اللي جاي كمان بنفس اللون. بصوا يا بنات هيبتدي طبعا الشكل بتاعي يبان، والمربع بتاعي كمان بيكبر، بس بيكبر بشكل معين من الزاوية للزاوية، يعني بمشي كده الزاوية دي وارجع تاني الزاوية دي وهكذا على نفس الزاوية بتاعتي ببتدي اكمل الشكل بتاعي. طيب هنرتفع بقى المرة دي كام سلسلة يا بنات؟ هرتفع المرة دي 4 سلاسل. ليه؟ لان الفراغ بتاعي مش مباشرة يعني تحت المكان اللي انا هشتغل فيه، لا الفراغ بتاعي بعيد شوية، هيكون قبل منه 2 عمود بلفة. اذا لازم اشتغل 1 2 3 4، الف الشغل بتاعي واروح اشتغل هنا في الفراغ ده بقى 3 عمود بلفة. يبقى هنا لما لقيت الفراغ بتاعي بعيد اشتغلت 4 سلسلة. لما هيكون الفراغ بتاعي مباشرة هو اللي تحت عندي هنا على طول، هو اللي اول مكان هقابله، يبقى هرتفع 3 سلسلة وهعتبرهم عمود، وداخل الفراغ بشتغل 2 عمود بلفة بس. 3 عمود، 1 2 3 وهكذا بعديهم سلسلة. طيب بعد ما اشتغلنا بقى ايه ال3 عمود دول هيقابلني فراغ عادي فوقيه 3 عمود، فراغ عادي فوقيه 3 عمود، زاوية يعني فوقيها 3 عمود سلسلتين 3 عمود، فراغ عادي 3 عمود، فراغ عادي 3 عمود، فراغ عادي 3 عمود. وبعد كده باخد سلسلة، وبعد كل 3 عمود ما ننساش السلسلة المسافة. بعد كده باخد سلسلة وبروح اشتغل فوق تالت سلسلة ارتفاع هنا غرزة عمود بلفة 1. طيب بعد كده بعمل ايه؟ برتفع 3 سلسلة وبغير طبعا اللون في اخر عمود بشتغله، وابتدي بقى اشتغل كمان. عندنا هنغير الالوان، عندي كمان اللون الاحمر الاورنج واللون الاحمر، يعني فاضل لي كمان هنشتغل باللون الاخضر السطر اللي احنا فيه ده، وابتدي اغير للون الاورنج واشتغل سطرين، وبعد كده هرجع لكم نشتغل باللون الاحمر اخر سطر لينا مع بعض ونشوف هنقفل المربع بتاعنا ازاي. رجعت لكم تاني وبكده يكون خلصوا كل السطور بتاعتي زي ما احنا شايفين من الزاوية للزاوية، وعرفنا طبعا ارتفعنا ازاي، وفي كل سطر كنا بنرتفع كام سلسلة.
في النهاية طبعا بعد ما اشتغلت اخر 3 عمود هروح لتالت سلسلة ارتفاع واشتغل اخر عمود بلفة وابتدي اغير للون الاخير معايا. هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي طبعا الخيط دوت وابتدي اجيب الخيط الجديد. الف الخيط حلقة على الهواء وادخل واقفله كمان عقدة بداية واسحب الحلقة دي من الحلقتين اللي عندي على لف. هرتفع 1. طبعا انا عندي الفراغ هنا هيكون هو الاول واحد يقابلني، يبقى هرتفع 3 سلاسل 1 2 3 وهلف شغلي الناحية التانية وابتدي اشتغل داخل الفراغ بتاع السلسلة كمان 2 عمود بلفة 1 2. وزي ما اتفقنا مع بعض طبعا في نهاية الشغل الخيوط الزيادة دي كلها بإبرة التنظيف بنبتدي طبعا احنا لما بنسحب اي خيط بسيب 10 سنتي مسافة. انا طبعا ما بسيبش دلوقتي 10 سنتي مسافة لان انا كده كده هفك الوحدة دي، لكن بالنسبة لكم انتوا طبعا كل خيط تبتدي تضيفيه تسيبي 10 سنتي مسافة بحيث يكون تسمح لك انك تدخليها جوه إبرة التنظيف وتقدري تنضفي وتدخليه داخل الفراغات بتاعتك تحت الغرز والسلاسل. هاخد سلسلة مسافة واشتغل في كل فراغ 3 عمود بلفة، وفي الزوايا بيكون عندي مرتين. يعني ايه مرتين؟ يعني بشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود كده 1 2 3 وده فراغ عادي، سلسلة بعد كل 3 عمود بلفة، ده فراغ عادي هشتغل فيه 3 عمود وده فراغ عادي 3 عمود وده فراغ عادي 3 عمود لغاية ما اوصل للزاوية. وصلنا للزاوية بتاعتنا. احنا طبعا في الفراغات العادية كنا بنشتغل 3 عمود سلسلة كده 3 عمود سلسلة داخل الزاوية بقى اشتغل مرتين يعني 3 عمود سلسلتين 3 عمود 1 2 3 1 2 سلسلة 1 2 3. بتكون خلصت الزاوية باخد سلسلة واروح للفراغات كل فراغ 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة لغاية ما اوصل الى الزاوية دي، وهعتبرها دلوقتي زاوية وهنشوف هنعمل فيها ايه. كده وصلنا للزاوية، اشتغلت 3 عمود في اخر فراغ وسلسلة. الزاوية دي هشتغل فوق السلسلة دي الاولى 3 عمود كده 1 2 3 سلسلتين 1 2 وهلف شغلي وفوق السلاسل ال3 دول هشتغل كمان 3 عمود. يبقى انا كده كملت الزاوية دي وما كناش بنشتغل عليها زاوية، لكن اخر سطر بشتغل زاوية كده 1 2 3 سلسلة. لا طبعا بعد ما خلصت الزاوية باخد سلسلة مسافة، هسيب بقى العمود اللي جاي بالعرض ده واروح لل3 سلاسل اشتغل فوقيها 3 عمود 1 2 3. الأعمدة باخد فوقيها سلسلة واروح للسلاسل اشتغل 3 عمود 1 2 3. جنب العمود او فوق العمود باخد سلسلة مسافة. هروح دي كانت الزاوية اللي تحت اللي احنا ما كملناهاش لو تفتكروها، تحت هنا عندي دي كانت زاوية اخدنا فيها 3 عمود هنا، يبقى هكمل فيها كمان 3 عمود 1 2 3 سلسلة فراغ عادي يبقى 3 عمود 1 2 3 سلسلة. هنا دي زاوية فيها طبعا مرتين اشتغلنا من تحت يبقى اشتغل فوقيها زاوية زيها فيها 3 عمود سلسلتين 3 عمود 1 2 3. وطالما هي زاوية باخد 1 2 وتاني في نفس الفراغ 3 دبل كروشيه 3 عمود بلفة 1 2 3. هرجع تاني للجانب بتاعي اهو زي ما احنا شايفين الجنب ده سلسلة. طبعا عندي هنا 3 عمود باخد فوقيهم سلسلة، الفراغ بشتغل فوقيه 3 عمود 1 2 3 سلسلة مسافة فوق ال3 أعمدة واروح للفراغ 3 عمود 1 2 3. هيقابلني عمود بالجنب يبقى سلسلة مسافة فوقيه وبروح ل3 سلاسل واشتغل 3 عمود كده 1
2 3. عندي هنا أعمدة يبقى سلسلة واروح للثلاث سلاسل. 1 2 3. أعمدة بالعرض يعني فوقيه سلسلة واروح للمكان دوت وهو زاوية عندي. 1 2 3. واحنا اصلا في بداية الشغل بتاعنا اشتغلنا فيه 3، يعني اشتغلنا نص الزاوية. يعني هشتغل 1 2 سلسلة وهروح لتالت سلسلة ارتفاع وهقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. الخيوط كلها طبعا بنبتدي نقصها وننضفها، وفي فيديو طبعا خاص بتنظيف الشغل في الكروشيه بإبرة التنظيف او بإبرة الكروشيه نفسها، لو تحبوا تراجعوه. اتمنى انه ينول اعجابكم. بيكون ده المربع بتاعي من الزاوية للزاوية زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. قد ايه جميل وسهل، وتقدروا تحطوا فيه الوان كتير. مش شرط ان انتوا تحطوا كل الالوان اللي انا حطاها، انا مجرد بس ان انا بضيف وبوريكم طريقة اضافة اللون وامتى نغير اللون بتاعنا في الحلقة ولا في اخر الحلقتين من العمود، يعني في اكتر من مكان ونشوف الشكل بتاعنا. لكن انتوا طبعا تقدروا تدمجوا مجموعة من الالوان. ممكن لون واحد تاخدي التدريجات بتاعته وتعملي مفرش سرير جميل جدا، بطانية بيبي مميزة بنفس الطريقة. طرق التشبيك كتيرة وعندنا اكتر من طريقة على القناة، كل طريقة منفصلة عن التانية. اتمنى بردك ان هم ينولوا اعجاب. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.